شال عمر الدية تصلح على كل لون عند النشامة تزود ولا نقص قدرها يا صاحبي يا العصيمي لا ترد العيون خلى الجنازة تموت وينحفر قبرها يا مرحبا يا شديد كل شيء يهون أصحابنا يا شديد زايد غدرها لكن حنا السيوف موسعة الطعون لو كان ربعك على رأس الجبل سبرها الحمد لله بخير ولا غدا لي ديون خلى الحضارم تجر الصوت في قصرها ترى البلا من طرفكم جعلكم تسلمون وان رفعت الراية الخضراء حصل نصرها لن كان يشدي يدل طلع للقرون نبى نشوف القرون وعندنا كسرها كابون حرب العرب لكن ما تقدرون طمعتك يا مويلس الجنبين يا كبرها ما قلتها يا العصيمي غير مونس غبون يا شين بعض العلوم ويا قشر هجرها عدت للمعان دوننا تقصرون تبغى السلامة لكن اليوم يا عسرها أي يا طيبكم يا حديدنا عند ضرب الصحون احد نيابة رجلها واحد نيابة صدرها اتخمها يا الرياح خمخمتك الجنون النار لبو لهب والفيل في لبراها اسمع يا العصيمي
خلوها. يا طيبكم يا حديدانا فرانا متسرحونا حتى البهايم جمعتوا عندكم سحرا. أنا صبي المواقف للمواقف زبونة وأقول بعض العرب ما ينقب العذرة. حنا ترى ناسي وترى بين المتون وأهل البيوت الغنية ما نبى فقرا. اليوم يا أصحابنا ما أدري متى تصلحون. اللي أعطيتك رسالة في الله وقراها ما سبكم يا العصيمين الوفا تقدرون. لكن حنا رجال ما نقص شبراها